صباح الخير، صباح الحب وصباح الياسمين. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. بغيت غير نقول لكم راني خير من البارح، ماشي كاع très très bien كيما مداري، بصح راني خير. بعدا وين دوشت البارح utilisيت هاد la pommade هادي تباع هنايا في الترك، يعيطوا لها VapoRub. هي تاني شوفوا جاية كيما هكا pommade حارة حارة، ريحتها حارة. هادي كمدتها في ظهري في كتفي. يا الحمد لله اليوم عندي ما تخبطت في بلاصتي، درت مش كيما البارح ماشي ندور يو نتوغ، كي نتوغ ما نقدش ندور، هي ما ندورش. بصح البارح في الليل عندي درت à droite درت à gauche، شوية وجع، بصح ماشي كيما le premier jour. le premier jour كنت نموت. الحمد لله درت البارح هادي اللي يبغيوها ولا en cas بعيد الشر عليكم، كما قال لك الله يوريكم هاد المرض هذا، en cas ويضربها البرد لكتافها ولا مش عارفه كيفاش يعيطوا لهذا المرض، فتحت باب ولا باب تفتح ولا مش عارفه كيقولوا له، ولا يدير un faux geste في كتفه ولا utiliser هاد la pommade. انا هذه اللي utilisيتها وراني خير من اللي كنت. شوفوا فيا les douleurs، بصح من الداخل ماشي à ce point اللي ما قداش نريح. غدا ان شاء الله نكون كيما مداري. ايوا وحده شحال من وحده في الحقيقة قالت لي بلي سندس كي تدوشي، قالت لي روحي دوشي وديري عليه الماء يسلق، الماء حامي. alors انايا ما قديتش البارح، كنت دايرة la crème، وعندنا حنايا وفرنسا عندنا زوج سوايع، نتوما راكم فايتينا بزوج سوايع، نتوما يكون عندكم 10 نكون عندنا 12. كنت درت la pommade ما قداش ندوش، وقلت حتى الغدا الصباح، déjà بقات فيا الريحة، قلت نمشي ندوش. هي ودرت الماء حامي في كتفي، درت الماء حامي، ça fait du bon. راني خير، راني مليحة، راني خير من اللي كنت. راني شوفوني نحرك فيها، شوية وجع في هذاك العظم، بصح ماشي كيما كاع لو البارح. لو البارح c'est grave. فدابا الحاصل راني غاية، وان شاء الله نتوما تاني تكونوا غاية. merci les messages تاعنا عجبني هاكا، تبان نتقلش عليكم، تقولي سندس روحي ديري هادي، روحي شري هادي، روحي ديري هادي، essayer هادي. تعجبني اهتمام تاعكم. دوكا راني ماشية نبدل قشي، ومانيش عارفه لا نتقهوى ولا ما نتقهواش. بناتي راهم عباهم دوكا. المهم راني retard على خدمتي، نقول لكم نشوفكم بعد. وقبل ما نمشي اني نصور لحبوباتي la pommade اللي درتها اللي utilisيتها هذه، حتى كان يكون نيفكم bouché. راجلي كان يدير لي par exemple bassine فيها محامي ويدخلني في وسط القطنيه ونبقى نشم هذاك الحرورية نتاعها، شابه بزاف هاد la crème. اني درتها لكم في بالكم حبوباتي. حبوباتي كبيداتي، كاني ماشية ندير واحد السبراي لشعري، قلت نديروها انا وياكم. شعري راه يطيح يطيح يطيح، ماشي كما العادة، مانيش عارفه est-ce que راه يطيح لي من الخريف ولا راني ناقصه فيتامين، مانيش عارفه. شكرا يطيح لي. عندي حبوبات هاد السبراي هادي نديرها كاع في شعري، كل خطره نديرها مليح اللي الشعر اللي يطيح تغطي الشعر. دوكا نشف شعري. Bonjour. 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 Hein? Bonjour. Elif, bonjour maman. اي يرمسنا. قولوا صباح الخير. صباح الخير. حبوباتي ها جاية عندي صحابتي، وكما شفتوا الصباح بناتي غير قهوة ما كلا والو، غادي ندير لهم فطورهم وانا قهوتي. غادي ندير المنامه على خاطر هذيك صحابتي كل ما تجي خاطرها هي تطيب لي، قلت لها روحي اليوم انا نطيب لك المنامة، شوفها من يدي كيفاش يجي. واني ماشية نطيبه باش نديرها زعما بيدي، مانيش ماشية نشري الواجد. غادي نتوما تاني ما خاطر هذه حاجة سهلة ماشي مشروط كما قلت شريو هذاك الواجد. غادي نوري لكم نتوما تاني كيفاش طيبوه، سهلة. عندي السعادة هي اللي ماشي ندير المنامان باش انتي تاني تبقاي ديريه في الدار باش يخرج لك كما يخرج لي انا. حبوباتي انا درت الزيت في المقله كيما مداري، وديروا هكا الفلفل قرايد قرايد تقيسوه هما الاولى يتقلى. مازال دوك نزيد غير بغيت نوري لكم، ومن بعد ندير الطوماطيش. انا موجده الطوماطيش هذا ما كان، تخليوه يتقلى غير الغاية ومن بعد تحطوا البيض ساهل، ما نديروا الملح وصافي. هذا ماشي حار على خاطر راني شاريه تحت البناسي، ماشي كاع حار normal. وانا هذه اللي في الوسط ما نبغيوهاش نبلعوها، وديك الزريعه في الوسط نبلعوها، فهمتوا؟ ديروا تعشاو بيه كي تكونوا باغيين تعشاو، ديروا حاجة خفيفة. انا نبغي نتقهوى به الصباح، نبغي الصباح قليل ولا درتها العشية. اليف صباح يا بابا بابا. واش بيكي اليف؟ المهم انا نكمل هكا التقطع نتاعي، ومن بعد راني كي نجي باش نحط البيض راني نوريلك. هادي شحال من خطره درتها ووريتكم الواجد، حتى واحد الخطرة على جال سعاد صحبتي قالت لي ما راهش يخرج لها المنامان كيفها هي، غادي نوريلك كيفاش طيبيه حتى يخرج لك كيفاه. دوكا راني باش نحط طوماطيش، ولا كانت الطوماطيش طرية خير، ما ديروش هذيك الطوماطيش القاصحه اللي ما فيهاش الماء باش تجي la sauce تاعها تحمر. Ne var baba, ne var, ne var, ne var? Müşteri var içeride baba, baba ne var? Ne var? الريحة علامة. خلي شوية يطيب من بعد قبل ما ندير البيض غادي نوري لكم. Fıstıklar. Ne yapıyorsunuz Sila? Aleykümselam. Nasılsın? Dur ellerimi yıkayayım. Tamam. Aşkım. Hayacet. Bir tane. Oy, Emel teyze size kurban olsun. Niye ağlıyorsun sen? Ne oldu bir tane? Ben ellerimi yıkayayım bir tane. Bunlar gene babalarını kızdırmışlar. Her zamanki gibi. Ay. Standart. Ne yapacağız işte çocuk? Aynen. Ama herkes anlamaz bu çocuk. Yani aşkım benim ilgilendiğimin onda biri ilgilense ben anlayacağım benim çocukta. Ama yani o çocuk ben benim anlıyorum. Kafamda, benim kafamda. Ama sen ne diyorsan baba. Benim kafamda. بوباتي شوفوا هذا دائما اللي مداري تجيبه لي صاحبتي، يحمق يحمق. قالت لي شوفي هذه جابت لي 4. وحده ليا وحده لراجلي، وهادو زوج ليا. قالت لي هادو ما توالا باش يكون عندي الخبر. وهذه الكفتة ندخلوها frigider congélateur، جايبتها تهبل. Ekmek mi içinde? Bu ekmek değil, o komple et. ايه هذه ekmek yok içinde. عندنا لحم الورقة. لحم الورقة يعيطوا لها لحم الورقة. Kağıdın üstüne koyuyorlar. Böyle bastırıp fırına veriyorlar. قال لك ديروها في وسط الورقة، في وسط الورقة تخدموها وتدخلوها في biber الفرن. var, sarımsak var, soğan yok, soğan yok. Bir de şey maydanoz var. فيها معدنوس والثوم معدنوس والثوم واللحم. Yani kuru كيف kebap. تاعهم تهبل هذه، تهبل هذه. زعما واحد يخدمها، هما خادمينها مهاطاي، يخدموها ودخلوها في ال congélateur، هي غير خرج وقلي وكل. تحمق هذه. امور بناتي راهم ياكلوا. يا امور مسحتك ماما، مسحتك. عاود امان اللي درت. كلي ماما، صحتك. حبوباتي هاد ال survêt هادي عندي في ال magasin، هنايا فيها اللاستيك، شوفوا فيها هنايا اللاستيك، وهذا فيها سروال عربي كيما هكذا. انا ديت وحده ليا في الموف. هنايا فيها كي عيطوا اوف les épaules. تبغي اللي دير هكا طويلة، تبغي هي normalement تجي كيما هكا. فيها تاني جيوب في التالي، ندور من هنايا فيها جيوب في التالي. ها كلاشكم فيها زوج، وفيها تاني في ال devant تاني زوج جيوب هاياتي. ومن تحت كيما هكا فيها هاد السماق، راكم عارفين انا حتى نبغي حاجة simple يليق يكون فيها البقاص. ومن تحت جاية كيما هكا، جاية فيها كيما نقول العطفه، مانيش عاطفتها انا، هي جاية معطوفة. دقيقة نوري لكم. هاي كان اللي يبغي يلبسها في الدار ولا انا نلبسها برا le jour de week-end، حاجة تكون كارهه مريضه عيانه، هذا ما كان. الكفتة حبوباتي راها واجدة، غير تحميها وكل تحمق، ما تامنوش عقلكم شحال بنينه. حبوباتي نقول لكم صحاتكم، بناتي راهم جيعانين، شوفوا راهم ياكلوا يفطروا. نقول لكم شهيتكم الجنيه في الجنة، ونتلاقى. ها وري لهم كاكي تاكلي، بسم الله. برافو اشكم، برافو. يا ماما كليها. Alors مصحتي ومصحاتكم حبوباتي، الحمد لله اني كنتم تشوفوني اني خير من البارح. حبوباتي حبوباتي غادي نقول لكم واسم جابت لي. شوفوا واسم جابت لي les moules. هاد les moules كنت هابله عليهم. شوفوا ال moule، تخدموا الكيكه وديروا ال moule يهبل. فرجيهم كيف بيستعملوا هاي ال moule، كيف انت بتزيني هاي الكيكه. Nasıl yapalım? Bunlar burada hani هي هكا par exemple انايا في Buralara الوسط böyle sos dökeceksiniz. ديروا la sauce ولا ديروا الشوكولاته، güzel, aynen. تجي تهبل. شوفوا الداخل تاعها كي داير وخفيف ماشي ثقيل بزاف. غادي نوري لكم الزاوج. شوفوا هذا يهبل. هذا من هنايا تنجموا ديروا la sauce، هنا ديروا الشوكولا يحمق. النهار اللي نطيب انا الكيكه غادي نوريها لكم في هذا القالب. Anne Muhteşem. محتشم كما قالت. شوفوا يهبل. Çok teşekkür ederim elinize sağlık. Güzel حبوباتي günlerde اللي يبغي ولا اللي ساكنة هنايا وتبغي هاد les moules، الامل تنجم تبعث لها للدار، هي تبيع فيهم، هي في البازار وهي اللي جابتهم لي تبيع فيهم. انا ما رفدتش عليا الدراهم، عطاتهم لي cadeau تاع عيد ميلادي. جابت لي على خاطر كنت باغيتهم، كنت هابله عليهم. هي وقالت لي ما تشريش، قالت لي دوك انايا نجيبهم لك، هي جابتهم لي. ها Elif اللي يبغي هنايا ينجم عند امل يدير سباريش، نصيفطهم له للدار. Bekliyoruz. تمام. Alors حبوباتي نقول لكم بلي وصلنا لاخر الفيديو، نشوفكم في غير فيديو ان شاء الله. نبغيكم نموت عليكم وتهلاو في رواحكم. يا عمر قولي لهم bye bye. Bye bye. Bye bye. بوسيهم. Bye bye. Bye bye.